عليكم السلام. مهند علي؟ اي ممكن اخذ من وقتك؟ شتردين سولفي. شو اسولف لك؟ جرح جرحين صارن بالعدد 100. اعطيني مجال هنا اقول لك ميمي لو اقول لك مهند. سولفي يا معود، اشتردين؟ اعصابك، بس ممكن قبل ما ابلش اقرا لك شعر؟ شعر؟ آه؟ شعر سولفين. اي لا، اول شيء اقرا لك شعر وبعدين يعني اسولف لك اللي عندي، اذا ما عندك يعني مانع. يلا سولفي، يلا خلنا نسمع. أنا من فانزاتك وأحبك كلش، يعني يا ريت تعطيني من وقتك، يعني ماكو داعي هاي العصبية. نتشرف بيك. شكرا، باع الأخلاق. شكرا، باع الأخلاق. يقول سولفي يا معود، لا تظلين شو اسمه. أريد أدافع بحبك وأنت ضدي، وتنفرد علي وأبقى وحدي، وتتسلل وكسرك بحضني، بحضني أكسرك، وإذا طرادك الحكم سولفي ايش تردين؟ أخذك ونروح توك سوا. الشعر ايش تردين؟ حابة أكون دكتورة. مو مال دكتورة. لا ماشي سكافية. ما أدري. إيش يعني صوتي وين يراب؟ خليني ما يخالف. ليش تحكين هيك؟ مخنوق وش بيك يا يمك؟ مخنوق إيه؟ من حبك، حبك. طبعا أنت صغيرة تقول شش. يعني الشعب العراقي كله يحبك، يعني ما يصير أنا أحبك؟ والله نتشرف فيك. يعني من حقي إنه أحبك، يعني أنت لاعب منتخبنا ولازم أحبك. على راسي. إيش أخبار البطولات؟ نتشرف فيك. تردين بعد؟ أحكي لي شو أخبار البطولات مالتك ولا خو ما مقصر؟ قاعدين وساكتين والله ماكو شيء. قاعد وساكت؟ ليش؟ احنا موديك هناك حتى تقعد تسكت؟ لا مو الدوري متوقف. يعني هسه على okay. معذور معذور. بس يعني اتمرن وحدي وهيك شيء. اجي اتمرن وياك؟ شي يجيبك على البرتقال؟ عادي اجيك على التفاح. والله تحسسين انتي. والله. يا نعم. انت خو ما مشغول. اقول لك الساعة بيش عندكم هسه؟ الو؟ سد بيهي، سد بيهي خالي. ولك ابو الميم سديت بيهي. راح نعطيه فرصة شوية ونرجع عندك عليه ونقول له سد بيهي. أنا I love you. ليش؟ ولك نص الصوت قاعد تباع البث بذيك الغرفة. الله. يلا راح اخابره، راح اقول له اني منو. okay؟ مي اخاف يزعل وبعد ما يجاوب. سويت كذا. الو. اي لو سديت بوجهي. لا والله هو انسد ما ادري ليش. والله okay يلا سامحتك لا تعتذر. طبعا انا جد متوقعتك يعني بس بالطاوره، طلعت حتى بالحقيقه. شكرا. شلون عرفت بالحقيقه؟ وين شايفتني انت؟ يعني انت اخلاق ولحد الان ما اعطيتني مجال. يعني هذا المثل العراقي الرائع. اعطيك مجال على شنو يا معودة؟ شكو مجال؟ مو اريد اعبر للسايد الثاني قطع الطريق. قلت عيونها. ايش تردين؟ انت عندك انستغرام؟ ايه عندي. عندك؟ عندي. هاي منين لك عندك انستغرام؟ ايميلك؟ عندي انستغرام. okay، ممكن تكتب بال search. وين؟ بس اكتب بال search، يعني موضوع هسه اراويك اياه. شو اكتب؟ اصعده بالبث. لحظة. اصعده هنا شباب، اصعده هنا. كتبوا نحبك ميمي، نحبك ميمي. yep، 1 يعني واحد. انت تعرف انجليزي؟ انا ثقافتي هندية. I speak English. Oh wow، I am زنوبة. okay. okay، كتبت رقم 1. ايه. خطك مو حلو يمكن. اكتب 1 SMG 1. شلون؟ 1 SMG 1. كتبوا نحبك ميمي، نحبك ميمي. MT 1. 1 SMG 1. راح اكتب لك اياه ب message. 1 SMG. ادخل على البث. ايه. 1 SMG 1. ادخل على البث. انت جاي تحكي وياي؟ شلونك حياتي؟ شلونك يا عمري؟ شوف كلك كاتبت لك نحبك ميمي. شلون سويت هيك انت؟ ما هو ايش عبالك؟ انا صوتي قاطع قدراتي هاي كلها في المدح. شو اخبارك؟ والله مشتاق لك. حبيبي والله مشتاق لك يا بعد قلبي. خماضجة متابعينك هسه يقلبون الدنيا عليه. لا حبيبي بالعكس. انت عند المتابعين الخط احمر، بحيث الرسائل تجيني اذا وصلت الميمي ميمي خط احمر. حبيبي والله حبهم والله. فدوى قلبك. علق، خلينا نصعدك. تصعد بالبث وياي؟ مو جاي اتمرن هسه. جاي تتمرن ما تقدر؟ okay اي والله. زين okay، هم جاي يكتبوا لك نحبك ميمي. انا بالقاعه جاي احكي وياك، بالقاعه مال الحديد جاي احكي وياك. okay، جاي يكتبوا لك نحبك ميمي، اكتب لهم واني هم احبكم. حبايب قلب والله انا احبكم هواي. يا بعد قلبي. شلونك اخوي؟ شو اخبارك؟ فدوى قلبك يا عمرو، انت شو اخبارك؟ أنا حبيبي انا احب اسوي المقالب، فاول شيء نجي ربعنا واحد واحد هيك وكثر شوي شوي نتمشى. صحيح. فدوى قلبك يا عمري، نورت البيت والتوفيق والتألق. حاليا 19,000 مو هو يعني. الله يوفقك اخوي. يا حبيبي انت حبايب قلبي. هاي كتب لكم، علق لكم ميمي. لك التوفيق وربي يوفقك يا حبيبي انت، يا حبيبي نورتني ونورت البيت. حبيبي حبيبي انت، حبيبي قلبي، حبيبي الله يسلمك. يلا نشوفك. الله يوفقك ان شاء الله. هلا ان شاء الله حبيبي. بس.